هوى البال وعلاجه، هوى البال وعلاجه، هوى البال وعلاجه مع البر لا سجيت نسيم الهبايب مع فض النفس راحتها. لعهدي عنود تنعش الروح لا لقيت هواها دوا حل هوى البر سلوتها. فجوج الخرامة خلت النفس لا غنيت تفرج على نفس غث الناس ضيقتها. اليوم على المشرف بعد العصر عديت تنفهت عن بعض الوجيه وغثاثتها. عن الخايبين اللي عن رجوم قف ضعوف على ضعف الرواب لجاجتها. على جهد نفسي فالمراجل تكون اخطيت تعيب العلوم الغانمة من ضعافتها. تكسر نجادبي عن المرجلة موحيت وانا النفس عشق الطيب من صغر عادتها. اسوق القدم ودور الطيب ما مليت وكسب الجمايل سعد نفسي وغايتها. ادور على عشاقة الطيب لا خويت كرام حشام عزها في شهامتها. اقرام على الفزعة سابق لي ناديت اصحاح القلوب اللي يتشرف برفقتها. تنومس فعايلها مع الناس لا اضطريت هذي والله اللي راس مالي معرفتها. يا كثر المعارف ميري عن بعضها صديت ما بيها لو انها بينت لي مودتها. ما دامت على حب المصالح بنت للبيت انا في غنى عنها ولا بصداقتها. احب الرجال اللي لها فالمراجل صيت على الدين وعلوم المراجل مسيرتها. ما دامت على حب المصالح بنت البيت انا في غنى ولا بصداقتها. احب الرجال اللي لها فالمراجل صيت على الدين وعلوم المراجل مسيرتها. اخفاف النفوس اللي ترحب لي من جيت وجه تعبر عن غلاك بشاشتها. تعبر عن غلاك بشاشتها.